وقفوه بوك ولا؟ وقفوه بابا. وقفوه. هاي. بجريمة قتل أمك؟ بجريمة قتل أمك. ثبت عليه الشيء هذا؟ المرة الأولى ثبت عليه ومن بعد ال dossier تقلب. من بعد تقلب ال dossier على وجه الخطأ تعدت. هي يعني مذنب سواء على وجه الخطأ ولا عمدا تمت إدانته قانونيا، هكا ولا؟ قداش محكوم بوك؟ بابا تحكم 15 سنة المرة الأولى. اي؟ من بعد حكمت لنا المحكمة 15، حكمت له 15 سنة وحكمت بحق الشخصي، لأن احنا عملنا حق الشخصي، طالبنا بدم أمي. اي. حكمت لنا 50 مليون، من 50 مليون طاحت للمليون، وطاح في الاستئناف، طاح في التعقيب، طاح ل7 سنين. هذا حكم. يعني محكوم ب7. 7، تو معدي 3 وإيش معناها شهرين اخرين يروح بابا. انت ما تحبوش يروح؟ ما حشيش بيه يروح، نحب حق امي عبد الرزاق. علاش ما يعلموش عليها وكيل الجمهورية؟ علاش تهزها الحماية؟ مراة مقتوله تهزها حماية؟ يعني اللي فهمته بلال انت تحب تخرج القضية من القتل على وجه الخطا الى القتل العمد. انت تنتظر حكم الاعدام على ابوك؟ اكثر من الاعدام، حتى من ناحيتنا سي عبد الرزاق. نصبة في منصب باي، نصبة في منصب باي كارينها ب 400,000، ولاده 5 رجال 100 فرنك ما ناخذوا، مانيش ناخذوا فيها منها، عامل توكيل الخو.